فتاة الخجامى، في غربتي عنها ظمئت لمائها وهفى الفؤاد، فصل فيه صليل وكأن من آثارها أبناءها قد خط حد كفافها الإزميل. هل كنت لهفة في انتظارك أوبتي، أم قد عرى عهد الهوى التبديل؟ أنت أهديتني زهور الخجامى قبل عام مضى، فيا لك عاما لم يكن لي في العاشقين انتساب، صرت أدعى فيهم فتاة الخجامى. يوم عدنا من الحدائق كنا قد نسينا أمر الزمان تماما، انقضى الوقت ما شعرنا بأننا لم نرم أو لسنا نرد السلام، ومضت ساعتان ثم علينا لا نبالي، لو كانت أياما بيديك الورود حين هتفنا بهجة بالكؤوس جاما وجاما، ورجعنا عند الغروب من البحر خطانا تسابق الأقدام، قد أخذنا على السعادة عهدا أنها لا تفارق الأحلام، غير أني شعرت ما غاب عني في زوال النسيان أن لجاما ألجم الروح عنك، والعين غامت لا ترى في الضياء إلا ظلاما، جمد القلب والمشاعر غاضب ولساني عن التكلم صاما، أيها البحر جف ما إلا عبرات الغريب إثر الندامة. كنا هنا نفس الشتاء يلفنا ثوب بدفء لقائنا مشموم، أنا مرعاك يا غزالي فأقبل لك ما شئت فاخترف من جناه، آهنا يا جميل عند ردائي هو مأواك، آمنا في حماه حيث يحلو لك القرار، تحول وانتجع في وديانه ورباه، ناعم العشب في الوهاد نديا ووريق الصفصاف في أعلاه، إن أردت الرمان جادت نهود أو قصدت السلاف نادت شفاه. عرج إلى مقهى الليالي نلتمس دفئا ومأوى، ليلنا سيطول ماذا ترى من نازح لك ملجان، يؤويك في الأمطار وهي سيول، لا تذكر البيت الذي خلفته، السقف يبكي شجوه ويميل، ما رق قلب أخيك كان جوابه، كل امرئ عن نفسه مسؤول. أخبرته ماذا تلاقي مذرما بك في ديار الغربة التحصيل، بالمرأة الشمطاء واستيلادها، بالمرأة الشمطاء واستيلادها ذرية ميمونة مشغول. فليج جلينكوين. ولما مشينا حيث شاء طريقنا رأينا على طول الطريق الزهور، فقلت لعل النهر شق طريقه إليها فألقى في حشاها البذور، ولكنها لم تنأ عنا، فكلما طوينا الخطى عنها ظللنا حضورا، إلى أن رأينا تحت كل شجيرة تضلل أغصان بهن الغديرة، من النرجس البري من كل زهرة تجاور أخرى ما يشكل صورا، فمنها التي ألقت على الصخر خدها كمن يشتكي في الجسم منه فطورا، ومنها التي قد استدارت وصفقت وهمت بوثب في الفضاء حبورا، إذا دغدغتها الريح ضاحكة بها توارت حياء فاكتسى الثغر نورا، تبادلنا هذا الضحك
حتى حسبتني بمملكة أضحى بها الأمر شورى. وقفنا مرارا نستريح، وحيثما ذهبنا سمعنا للمياه زفيرا، كأن لهيب العشق في جنباتها يحش فجارا لو تلاقي مجيرا. الصيف حد السيف قد عدنا على أعقابنا، طي الرحال قتيل حبلت به الأمواج لم يسمع له عند المخاض بصرخة تهليل. نادتك أشجار النخيل فلم ترح في ظلها قدميك من أسفارها، ومضيت لم تمدد يديك وأنت لا زاد لديك وقد دنت بثمارها. يخشى الغوائل وائل من خلفه وخطاه ماضية على آثارها. فهدية الأيام بعد سجالها لك جثة الأحلام فامض شوارها. امت من ظمأ فلا نزل الحيا والماء في مفرية محمول. زهور النرجس واحد، إن أنسى لا أنسى يوما به تجولت حرا كأني سحابة طفت عاليا فوق بعض التلاع تمد ظلال الهوى فوق غابة. أفقت على منظر لم يكن ليذهب في الحسن شيء ذهابة، على ذهب لو تنادى الخلائق فاجتمعوا ما استطاعوا اجتلابه. كنوز من النرجس المستنيم إذا ما دعاه النسيم أجابه. بشط البحيرة لو كنت يوما رأيت امرأة راح يدعو صحابه إلى محفل يستراح به إلى الله فابتدروا الاستجابة، كذلك كان النسيم العليم دعاني فهرولت واجتشت بابه. قربنا فنجاني وقلنا لها انظري ماذا لك الفنجان سوف يقول. قالت طريقا صاعدا ومنازلا الوحش في أرجائهن يصول. الموت يكمن في المياه فحاذري ما بعد ذلك طامس مجهول. لا أنسى أيامي بريعان الصبا أمحو وأكتب في رمال خيالي. تستعرض الأيام عندي حسنها في زي صاحب نعمة مختالي. اليمن محبوس علي خراجه في أي أرض حتى لست أبالي. أرمي بمجدود الرباط مشيع وأجر في طرق الهوى أزيال. هل كان حسن الظن أم جهلا بما ينهى الليالي عن دوام الحال. أيام نحس مستمر نازل بعد الشعور سوادها موصول. زهور النرجس اثنين، رمت كل نرجسة رأسها كما قذفت كرة في الهواء. ديونيس باركها فاستجابت لنوبة رقص مضت كيف شاء. حمدت لباكوس سلطانه على الحشد فامتثلوا للنداء. أذاق السعادة أتباعه وعرفهم لذة الانتماء. فيا حسنه منظرا لو يدوم ولم يدرك الحي ظل الفناء. سيبيل تشكو ما أصاب عظامها تشكو الذي طمحت له سيبيل. زهور النرجس ثلاثة، فجلت بعيني في الراقصين أقلبها مرة بعد مرة ولم يبق بيني وبين الجنون من طرب حادث غير شعر. وهل ترك الشوق للشعراء
من العقل في مشهد العش ذرة، ولكنني وقتها لم أكن أعي ما حوت مقلتي من مسرة. شيخ الثمانين الذي رصدوا له الشكين، هل أفضى له التخييل بتحية لم يستطع من بعدها رد السلام يمينه المشلول؟ أخبرينا من قبل موتك شيئا، إيه زرقاء، نحن أهل اليمامة، قد عرفناك جارة للعذارى، أخبرينا، أساورتك الندامة؟ صرت في السلة التي أنت فيها، كل هذا الجموح كان على ما؟ قد عرفنا الذي يعيش عقيقا والذي عاش عاشقا، ما أمامه؟ نعق الغراب تضيق أوقات الرضا عنها، وأيام الصدود تطول، أقبل فإني قد نصبت جلا جلا، وادخل عباءتي، وادخل عباءتي، وادخل عباءتي التي تهب العلا، واخرج كما شاء الهوى لك والمنى حكما على كل الرقاب موكلا. من عهد مينا إن جهلت؟ أنا الذي كتبت يد التاريخ والمستقبل. ما قلته يا شاعر الأرض الخراب اليوم قد أضحى له تأويل. الأرض أرض النيل في أبداننا أبدا، وفي الشريان يجري النيل، درجت عليها نفس ذي مقروحة طمحت إلى ما لا إليه سبيل. ظللت أكتب فوق الماء أزمنة عن الوصال، ولا أرتد من مللي، ولست بالصبر حتى قال من وقعت علي عيناه مبعوث مع الرسل. لم أنس حين أشارت بالبنان، ولم أكن عرفت الهوى، وانسقت في الأمل، انقاد للشعر حتى لم أجد أثرا من البلاغة يتلى فيه، لم أقل، وهمت في الأرض بحثا عن ثرى وطن يقر لي فيه جنب لو يقدر لي. أبريل أخرجها إلى هذا الورى، أقصى الشهور جميعها أبريل. اليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية، يا زهرة بنت الصبح كذا أنت بظهر الماء كفاية. الموت يكمن في المياه، الموت، هذا الموت تطلبه وعز سبيل. زهور النرجس أربعة، وكم مرة حين تدعو الأريكة مؤنس وحدتها المتحول، فأجلس في جانب خاليا من الفكر أو غارقا في التأمل، أراهن يومضن في خاطري كما كنا يومضن في عام أول. تمر الليالي وتهدى الورود وتذبل، لكنها ليست تذبل، أراها بعين ثوت في الضمير، حيالي كما هي لم تتبدل. فتلك السعادة في وحدتي ينابيع تشفي الفؤاد إذا اعتل، وتملأه بهجة كلما تعذر نيل المنى أو تأجل. نديمي هو النرجس، نديمي هو النرجس الغض، لي تقام احتفالاته حيث أنزل، يشاركه الرقص في حضرتي فؤادي وإشراقه والتهلل. الليلك العذري كان هنا يمد يد البراءة، ينثني ويميل بيد النسيم يضمه ويرده، لا منهما شاك ولا مملول،
طلع الصباح فلم أجد أثرا له غير ادعاء ما عليه دليل. برسيفوني، تضرعت والدمع في الجفون، ولم تصب قلب امرئ حنون ما لم يكن في أسوأ الظنون. انشقت الأرض عن التنين، عن غاصب بحسنها مفتون يهوي بها لعالم مسكون، في الخوف والظلام، في سجين والموت والوحدة والأنين. يا زهرة النرجس أخبريني، أبعد كل هذه القرون تجيئني صرخة برسيفوني؟ أفردها الشوق عن العيون، تقول يا أماه أدركيني، تدعو وليس ثم من معين. أما الخجامى فالرياح تنازعت دمه، دبور بينها وقبول. يا زهرة النرجس أخبريني، من أين ذلك الصدى يأتيني؟ أيصبح النبع على يميني أمام عيني ولا يرويني؟ وهذه ترجيعة الحنين، وهذه ترجيعة الحنين تنغل في روحي وفي تكويني. أسمعها من نحوه تدعوني، أسمعها وليس كاليقين. نظرت لكن ما الذي يريني؟ صفحة وجه ساهم حزين، لولا أنينه حكى أنيني ما كنت أعرف أنه قريني. عجبت منه ذلك المدفون في لجة الماء يقول اسقوني، يطل وجه منه كل حين لهدم هذا الحاجز المجنون. يا سعد، يا سعد والحديث ذو شجون، وإنما لثأره يدعوني. أما سمعت صرخة المسكين؟ إن لم يكن سيف الذي يديني فالثأر موكول ليوم الدين، وعن سعيد أنت في شؤوني. من بين ما كانت تضم حديقتي فيها من الأزهار وهي شكول، أنبت فيها كل ما خطر الخيال به وما في النفس كان يجول. الريح، الريح تأتي بالذي تأتي به أبدا، وسيف عدائها مسلول. يا زهرة النرجس لا تكوني سلاح ذي مآرب خؤوني، في باقة تهدى فتستبيني يظهر من مودة وليني، غير الذي يخفي من الضغين تحية تكمن في الغصون، ساكنة تطرق حتى حيني. غرس العدو نباته وشباته، فربى وأفرع نبته المدخول. ألزمتني حمل دنيا لا خلاص بها، وأبت منك بسوء الكيل والحشف، أكلت كل زهوري واستبحت ثرى حديقتي غيلة يا زهرة الجيف. الكلب ينبش كاشفا عن جثة ألقى روائحها إليه هليل. أقبل، تعال استنشق العطر الزكي، أغلى النفائس دونه مبذول. تعسن، أمالك سائغ إلا الذي ترمي به الأمعاء.